عدد من العلماء في إسرائيل عرضوا في الأيام الأخيرة بحثا جديدا يتعلق بالنوم. هذا البحث ينص على أن قوة الشخير خلال النوم لها علاقة مباشرة لتوقف التنفس خلال النوم، الأمر الذي يؤدي في نهاية المطاف إلى نوبة قلبية. ويقول البحث أيضا أنه من بين 20 شخص يعاني شخص واحد من هذه الظاهرة. والبحث يقول بأن هناك أسباب كثيرة للتشخير، منها الإرهاق الجسدي والنفسي وكذلك طريقة النوم. وهذا البحث يوصي أصحاب الشخير المرتفع والمستمر الاستشارة ببعض المختصين في هذا المجال.